أمرني باشا. وين النصوح أفندي؟ طول النهار بالخيمة. ناديله يا باشا. خلي يجي لهون فورا. باشا باشا، ولك مفكر اني ما فيني قتلك واخلص منك؟ كل نهارك مقبور ونايم، لا شغله ولا عمله، وقاعدين عم يخدموا فيك. باشا باشا، ما بدي اسمع ولا كلمه. مولاي السلطان عفى عنك وما قتلك يا نصوح، شو بدك اكثر من هيك؟ مو بايدي يا باشا، انا تعبان. خلاص ما بدي اسمع ولا كلمه. اسمعني منيح، لازم تفهم بقى. مضى أكثر من شهر والمخلوقة ماتت، وما رح ترجع لو شو ما عملت. بدك تنساها وتقيمها من راسك، عم تفهم علي ولا لا؟ نحن هلأ بالحرب مو برحلة. حط عقلك براسك وحاجتك جنان، وقل له برجعك على اسطنبول. ساعتها واجه مصيرك. حضرة الباشا، أنا بتمنى أنه تسامحني، أوامركن على راسي ورح أساوي مثل ما بدكن. هلأ أنت روح فطار. اوعك تغلط، فهمت عليّ؟